ماذا لو قلنا لك أن السبب الخفي وراء السعال المزمن الذي تعاني منه لا علاقة له برئتيك؟ تشير دراسات حديثة إلى أن نقص الألياف يحدث خللاً في توازن الميكروبات في الأمعاء، مما يؤدي إلى زيادة الالتهاب وحساسية الأعصاب في الجهاز التنفسي. وجدت إحدى الدراسات أن الأشخاص الذين يتناولون كمية أقل من الألياف يكونون أكثر عرضة لمعاناة السعال المزمن بنسبة تصل إلى 70% مقارنة بمن يلتزمون بنظام غذائي غني بالألياف. هذا يعني أن تحسين نظامك الغذائي وزيادة تناول الأطعمة الغنية بالألياف مثل الخضروات والفواكه والحبوب الكاملة قد يكون له تأثير إيجابي على صحة أمعائك وجهازك التنفسي. لذا، إذا كنت تعاني من سعال مزمن دون سبب واضح، فربما يكون تعديل نظامك الغذائي خطوة أولى نحو تحسين صحتك. تابعنا للمزيد من النصائح الصحية الطبيعية.